ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ انا جيت لكم النهاردة بقى معايا الاكلة الشعبية الحلوة بتاعتنا الكشري، ومعانا بقى البطاطس المقرمشة الجميلة. هقول لكم ازاي نعملها بطريقة سهلة وبسيطة جدا وسريعة، مش هنقعد بقى نغلب نفسنا، واحدة واحدة وبالتكات الحلوة بتاعتنا نعمل الكشري. يلا بينا على الوصفة، يلا بينا. هقول لكم كمان ازاي تعملوا احلى صلصة. هخلي لكم فيديو تاني هنعمل ازاي في الدقة والشطة الحراقة بتاعت المحلات، هخليها فيديو لوحده بعيدا عن الكشري عشان فيديو بس ما يبقاش طويل قوي عليكم. يلا بينا نعمل الطبق الجميل ده وتكاته. تعالوا اقرب لكم كمان في فيديو كده حلو، اوريكم ازاي الرز مفلفل وكان حلو، وكمان العدس مستوي وكله في حلة واحدة. يلا بينا. يلا يا حبايب قلبي نبدأ وصفتنا بقى ونعمل الكشري الجميل. طبعا هنجيب على الأقل نص كيلو بصل كده حلو على حسب، بس أنا يا جماعة هستخدم نص كيلو بصل عشان أنا عايزة بس أعمل بصل كتير قوي قوي، اللي هو بيقولوا عليه الوارد. عندنا في المحلات نقولك ايه، حط ورد زيادة البصل. هجيبه واقطعه بقى شرايح، عايزة تقطعيه بالنص كده، عايزة تقطعيه جوليان زي ما انت عايزة قطعيه، دي بتاعتك انت، بس طبعا ما ينفعش مكعبات صغيره، يبقى احسن ايه شرايح كده. يلا بقى يا امارات نكمل وصفتنا. طبعا انتوا عارفين بقى الكشري بيحتاج بقى حلال كتير والكلام ده كله، احنا مش هنتعب نفسنا يا جماعه ولا اي حاجه. خلاص هنعمل الشعريه والرز والعدس في حله واحده، هي بس المكرونه والحمص اللي هنعملهم بره، والزيت اللي هنستخدمه في آلية البصل هنكمل بيه الطبخة، مش هنرميه ومش استهلك زيت كتير. تمام يا جماعة. البصلاية انتوا بتقطعوها على حسب ما تقطعوها، ما فيش اي مشكلة براحتكم خالص. بس بقى انا خلصت الكمية اهي، خليت بس بصلاية للصلصة، هقول لكم ليه هنحط ايه بصل على الصلصة. تمام اهو خلصت كده الكمية. هجيب معلقتين نشا واحطهم عليها، انا كنت مبدراهم بنشا بس مش عارفة الفيديو تقريبا اتمسح من عندي وانا بسجل. خلاص حطيت اهو بقى البصل، نزلت بالبصل بتاعي في الزيت. تمام واحمر. بصوا بقى يا جماعه اللون ده بقى، في انا ناس بتحبه ذهبي، انا بحبه غامق شويه. تمام انت بقى اول لما يبقى لونه ذهبي انت هتطلعيه، يعني احنا بنوري الطريقه والاضافات بقى لكن بقى في تفاصيل كده انت لازم تحطي التاتش بتاعك فيها، بس احنا بنمشي على الطريقه او المقادير بالظبط. تمام. ويا جماعه عايز تستخدمي بصل عادي مفيش مشكله، انا يا جماعه بحب البصل الاحمر عشان بيبقى مسكر شويه، لكن عادي جدا تستخدمي الاصفر، هو مش شرط ان انت تستخدمي ده. تمام. بصوا يا جماعه هقلي كله كله كله. خلاص انا قليته على مرتين، طبعا عشان يتقلي كويس لازم الزيت برضو يبقى مغطيه، فلو انت مش هتستخدمي كميه زيت كتير عشان ما تستهلكوش قوي، فعادي جدا ان انت تقليه على مرتين. بس انا كنت مبدره يا جماعه بنشا، لان اللقطه دي اتمسحت ما كملتش في الايه في التصوير. تمام سهلة وبسيطة اهو، بس ما بياخدش ثواني طبعا النشا عشان يقرمشه ايه ويظبط قرمشته كده يبقى حلو قوي. يا جماعة عايزة افكركم اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد، ويقول لي بقى نفسكم نعمل ايه مع بعض الفترة اللي جاية، اذا كان اكلات حلويات شرقية غربية، كل حاجة هنعملها، وان شاء الله الايام اللي جاية هنزل لكم وصفات بقى الحاجات الدايت، وهنجرب اي حاجة جديدة، وهنزل لكم برضو ريفيوهات عن منتجات طبية تجميلية، الحاجات اللي انا استخدمتها وكان ليها فاعلية. انا بامر الله هعمل لكم ريفيوهات بقى عن الكريمات والمنتجات اللي انا بستخدمها بالفعل، مش هنزل لكم اي منتج او اي منتج اشتريه لمجرد التصوير، لا لازم اكون بستخدمه وهتشوفوا العبوة ان هي ناقصة، مش هسوي لكم عبوة جديدة ابدا. تمام. وهقول لكم رأيي بصراحة عشان دي حاجة هتكون امانة، اذا كان في منتجات طبية اجهزة كهربائية ايا كان هتعجبكم جدا ان شاء الله الايام اللي جايه. نرجع بقى لاكلة الكشري الحلوة بتاعتنا دي بقى، احنا هنروح فين؟ يلا بينا على الكشري. خلاص كده انا كملت البصل. بصوا يا جماعه بتطلعي على منديل مطبخ، مناديل مطبخ، او لو عندك ورق ابيض كده، انا بجيب ساعات بيبقى عندي ورق ابيض كده بجيبه،
تمام. بجيبه بس يكون نضيف طبعا، مش اي نوع، وايه بحطه اعمل عليه. بصوا بقى انا كنت حاطه هنا الحمص على النار وكنت نقعاه قبلها بيوم يا جماعه، قبلها بيوم. تمام. وحطيته على النار بقى يغلي مع شويه ملح صغيرين قوي. وهنا الميه السخنه بتاعت المكرونه، حطيت كبشه، انا ما حطيتش كتير يعني، انتي يعني اقل من نص على حسب الكميه العيله اللي هتاكل، اقل من نص. مكرونه سباكيتي وشويه من الصغيره دي حطيت، ما فيش برضو كأن كوبايه صغيره. تمام. وحطيت لها شويه ملح بس. طبعا المكرونه بعد ما بتتسلق يا جماعه بحط لها بس شويه ماده دهنيه كده عشان تغلفها، عشان ايه ما تجلدش كده من بره. ماده دهنيه بس كده، وايه بلاش بقى سمنه لان بتقعد تدهن ولازم تسخنيها والكلام ده كله. لو مش عايزه تسخنيها على طول ما فيش مشكله، حبه زيت صغيرين وهتنزليها وتديها التقليبه وبس كده. خلاص احنا كده المكرونه والحمص جاهزين. انا يا جماعه كنت نقع اللهم صل على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، حبيبي مصطفى. كنت نقع كوبايه وربع. تمام. عدس نقعاها على الاقل في ميه دافيه ساعه، مش اكتر من كده. تمام. كوبايه دافيه كده وبتحطيها بس نقعيها بحيث ان هو ايه ياخد طريان كده بسيط قبل ما نحطه على النار. ده بقى يا جماعه الزيت ما فيهوش اي حاجه، حتى يقولك الشوايب ده بصل، دي شوايب البصل ما فيهاش اي مشكله. ننزل بكوبايه الشعريه بقى الحلوه بتاعتنا كده، كوبايه مش اكتر من كده. الكوبايه دي عليها كوبايه ونص عدس وكوبايه ونص رز، او عايزه تزودي شويه كوبايتين مفيش اي مشكله. تمام. هتديله بقى تقليبه حلوه كده محترمه، تفضلي تقلبي فيه. تمام. يبقى لون ايه الشعريه ذهبي كده حلو. ونكون طبعا يا جماعه شاطفين العدس ومجهزينه من الميه اللي كنا حاطينه فيها. وكمان الرز نكون غسلينه. انت عندك رز مش مغسول مفيش مشكله، على حسب النوع اللي بتجيبيه يا جماعه. الرز في انواع كتير قوي ما بتتغسلش، طبعا انتوا عارفين انواع الغاليه ما بتتغسلش، بيكون النشا فيها قليل، وفي ناس بتحب النشا بتاعه الرز تحتفظ بيه. لكن الرز الارخص اللي بيكون كميه النشا فيه كتير بنغسله، نشطفه شطفتين كده ونحطه في المصفى بتاعتنا ويبقى جاهز ايه معانا. تمام. خلاص الشعريه قربت اهي، خلاص لونها بيغير، احنا مش محتاجين اكتر من كده. هكون طبعا انا مجهزه الحاجه جنبي يا جماعه عشان ما تتلسعش اهي. خلاص يلا هنروح نازلين بالرز ورا منه العدس، نقلبهم بقى تقليبه كده حلو. كمان الكميه دي يا جماعه، بصوا يا جماعه دايما بتحطي كوبايه كوبايه كوبايه، خلاص عشان تقدري تويمي الحاجه. بس ابقي زودي العدس شويه، لا كشري بالعدس، هو كشري معروف عدس، فانتي زودي عشان الكشري العدسيه تبان في وسط الطبق. فاهمه ازاي؟ في ناس بتعمل كل حاجه لوحدها، بس يا جماعه ليه الغلبه؟ احنا نعمل الحاجه كده بطريقه سهله وبسيطه، ما نصعبش على نفسنا، ومواعين واطباق وحلل. فاهمين؟ اهو انا قلبت خلاص اهو الرز تمام. هنزل بقى ورا منه بالعدس، مش اي مشكله يا جماعه، والله سهل جدا ولا بياخد غلبه ولا اي حاجه. هو بس الناس بتحب تعمل كل حاجه في لوحدها في مواعين، بس والله هي الطعم هو والسوا ومفيش اي مشكله. العدس عشان بيبقى ماسك شويه عن الرزايه، احنا بس بننقعه زي ما قلت لكم كده ساعه في ميه دافيه. خلاص انت ميه، لو ميه سخنه قوي 10 دقايق، لو ميه دافيه عادي سيبيه ساعه. قبل لما بتحضري البصل والحاجه يكون هو خلاص خد ايه نقعه. هكون بقى طبعا محضره ميه سخنه، هنغطي الرز والعدس والشعريه، مش هنزود ميه يا جماعه يقولك لا، عشان لا هتغطيه. خلاص هننزل بقى التوابل بتاعتنا، الملح يا جماعه. دايما لما تكونوا بتعملوا حاجه جنبيها صلصه او دقه او الحاجات دي ما تكتروش فيها التوابل لان بتضيع طعمها. خلاص دي بقى الميه السخنه بتاعتنا. بس احنا كده خلاص يعني خلصنا، فضلنا نعمل الصلصه وبس. والدقه والشطه اللي بزيت هنزلها لكم في فيديو لوحدي لان الفيديو كان طويل جدا ومكنتش قادره اقصره اكتر من كده لاني مسرعه كمان. فبأمر الله هنزل لكم الحاجات اللي هي التوابل والحركات اللي بنحطها جنب الاكل والسلطات والحاجات دي هتبقى في فيديوهات ايه لوحدها، بحيث اي حد عايز يجيبها ما يتفرجش على الفيديو كله عشان حاجه معينه، لا تبقى كل حاجه ايه لوحدها بأمر الله.
يلا بينا بقى على الصلصة. انا بصلايه يا جماعه، في ناس ما بتعملوش كده، خلاص بصلايه نحط لها توميه ونظبط دنيتنا، بس انا هعملها بصل. خلاص هتعجبكم جدا الطريقه دي، جربوها مش هتخسروا حاجه لما تجربوا، هتبقى زي بتاعه المحلات بالظبط. تمام، انا اهو هحمر البصلايه تتحمر حلو قوي. وبعد كده بصوا يا جماعه، هنا كنت باكد لكم، بصوا كده خلاص العدس، بصوا كده تمام استوى. بصي بتمسكي العدسية كده طالما اتهرست او خلاص بتبقى ماسكه نفسها حاجه بسيطه كده، خلاص هو استوى، بتطفي عليه، مش محتاجه اكتر من كده. هنرجع بقى للصلصه بتاعتنا. البصلايه تمام، انا عايزاها تحمر خالص لغايه لما تبقى لونها ايه ذهبي كده. خلاص انا كده بقت تمام معايا. ماشي، انزل عليها بقى بمعلقه توم كبيره كده مليانه او 2، وقلبي قلبي. التوم ما بياخدش ثواني، فطبعا استحاله كنت احطه مع البصل، كان هيتحرق. تمام اهو. هنكون طبعا بقى محضرين على الاقل 3 كوبايات صلصه. انا كنت ضربه في الخلاط في حدود 2.5 كوباية صلصه، دول 2.5 كوباية بالظبط اللي انا هعملهم، لان انا عايزاها تقيله، انا بحبها تبقى تقيله بحيث ان انت تاخدي معلقه جميله كفايه قوي على طبق الكشري، ولا معلقتين على حسب بقى. في ناس بتحب تغرقه بقى، في ناس لا، على حسب اللي انت بتحبيه تعملي. ربنا يا رب يحسن ما بين ايديكم وايديا ويعمل بيتكم بالخير يا رب. اهو هنزل بقى بالصلصه كلها بتاعتنا ونقلبها ونديها بقى التوابل بتاعتها، وكده يبقى احنا ايه خلصنا باذن الله. الشطه والدقه هنزلها لكم في فيديو ايه بعدين. نحط بقى الملح، وهقول لكم يا جماعه ايه سر ان الصلصه تطلع زي بتاعه المحلات بالطعم. دي شويه كزبره، تمام، فلفل اسود، زودت الفلفل عشان بنحب الفلفل. خلاص ونقلبها. بس بقى يا جماعة في تكة كده حلوة هتشوفوها، هي جوز الطيب. في ناس تقولك ايه ده جوز الطيب؟ ابشري بس بشرة جوز الطيب على صلصة وقوليلي طعمه زي صلصة المحلات ولا لا، بس بتاعت الكشري. جربيها وقوليلي، انتي مش هتخسري حاجة، هي مثلا مش حاجة وحشة، دي توابل، اديها بشرة كده حلوة وبس. طبعا ما نطحنهاش قبلها يا جماعه. بصوا طبعا في وقع على البوتاجاز بس عادي جدا جدا. ودي سنه كمون، ما تكتريش عشان المرار، طبعا بقى عشان قولوننا والبقوليات والعدس والحمص والحركات، فنلحق نفسنا. انا كده خلصت اهو. بس احلى طبق كشري هتعملوه تاكلوه حركاته. بصوا مستوي وجميل ازاي بقى الشكل، ظبطيه بقى وروقي على حالك كده، والف هنا وشفا على قلوبكم. يا رب يحسن ما بين ايديكم وايديكم.